بابا، دول البنتين اللي انا كلمتك عليهم وعايز اتجوزهم. لو سمحت عايزك تختار لي واحده منهم. اعرفك عليهم يا بابا، دي صافي ودي نغم. ايه اللي انت عملته ده؟ انت بتضربني ليه؟ ده انس جايبنا وبيقول لك تختار واحده فينا ليه عشان يتجوزها. انت بتعمل كده ليه؟ انت راجل كبير ومعقد ولا ايه؟ هو انت بتعمل في مراتك كده؟ عيب عليك اللي انت عملته ده. انت لولا انك راجل كبير في السن انا كنت وريتك شغلك. ايه يا انس اللي بيعمله باباك ده؟ ايه ده بس يا صافي يا بابا، هو انت ضربتها بالقلم ليه؟ بتضربني ليه بالقلم؟ هو انا انت كده لو انا اتجوزت انس هتضربوني كل يوم وتعمل فيا كده؟ لا لا اهدي بس يا صافي، خلاص حقك عليا. ما تلمسنيش يا انس، ابعد ايدك عني. ايه ده؟ هو انت يا عمي ضربتني بالقلم؟ انا موافقه على اي حاجه، ده حرجني حتى في الارض. اعمل فيا اللي انت عاوزه، انا هكنس وامسح واطبخ، اهم حاجه ان اكون مع انس. ايه ده؟ ايه اللي انت بتقوليه ده؟ وازاي كده؟ وانت فاكره ان هو بكده هيوافق عليكي يعني؟ بابا انا جايب الاتنين